هاي عندنا ثلاث اكواب متساوية. هنا عندنا الجريش، هنا البرغل الناعم اللي هو يصير مال التبولة كلش او انعم من مالت التبولة، وهنا عندنا السميد. كلها اكواب متساوية. هسه حنضيفهن. هاي عيني نخبطهن، نساويهن زين. حنضيف شوية كمون، تقريبا خاشوقة مال شاي، والملح حسب الرغبة. هم نساويها. وهنا حنشوف المي ايش قد حيحتاج له. انا محضرة كوبين ونشوف حسب شلون نقول الجريش واللي هي الخلطة كلها ايش قد حتى تمتص المي. هسه هذا الكوب الثاني نخبطها. هسه بعدها ناشفة، تحتاج لها مي. انا ضفت هسه كوبين بس، بعد راد لها احتمال كوب الاخر. هذا الكوب الثاني. المي يكون فاتر بنات، مو بارد، على مود شلون نقول الحباية شلون تنفخ. هسه بنات هذا اللحم مال العجل وياه تقريبا ربع مال غنم، على مود يصير شوية دهين. هسه اظل هيك اقلب بيه لحد ما يطي ينزل السوائل مالته. ماشي عيني، وارجع لك. هسه بنات هاي بعد نزلت السوائل والدهن مالت اللحم. هسه حنضيف البصل، البصل حبتين. هسه اتركه البصل يذبل ويا اللحم، انتظر دقيقتين لما يذبل واضيف عليه التوابل. هسه هاي رشة ملح عيني، خاشوقة كوب خليت وربع خاشوقة، خاشوقة وربع مال كوب ملح، نصف خاشوقة دارسين، رشة فلفل أسود، وهاي حسب ما تريدون، تريدوها حادة تريدوها أقل حدادة بيها. يعني هذا الكمون هم رشة قليلة، ما نحب احنا هواي كمون، قليل، ونحمسهم سوا. بعد كل شي ما نضيف، بس هالمكونات. بس بنات حمس البصل، حذب عليه هاي نص خاشوقة مال المعجون وأشوف اللون هو يبين عندنا بالحمس. بس بنات شفته بعد محتاج لون، فجبت له نص خاشوقة ثانية، بس هذا كلش كافي إلها. نحمسه زين المعجون، حمسه زينة، لازم ينحمس زين. بنات هنا رشة من 7 البهار، ما أكثر، عندها تكون هواي بها بهارات، ورشة من الكركم قليلة، من بصرة صفرة أحسن من السوداء. نحمسهم زين. تمام بنات، وهسه حنضيف عليها المي. هسه حنضيف المي عليها. بس احتاجينا بعد مي حنضيفه. هاي اللي بقى بالقوطية مال المعجون شوي ضفنا عليه مي لان احنا كنا محتاجين. هسه صار المي كلش كافي، انتظرها شوية تفور وتضيف عليها الشعرية. هسه بنات هاي اجينا على لف الكبة. شوف شلون نفتحها العجينة، شوف شلون صارت. انا ضفت لها شوية سميد لان كانت لينة، تقريبا نص كوب مال الانقور الصغير مو كبير. هسه حنحشيها. نسويها هنا نضغط عليها عم نطلع الهواء مالتها، ما تنفل على مود عندنا. شوفوا نساويها من الجوانب. هسه حناخذ الثانية. ندوس اللحم اللي جوا ونصعد العجينة اللي فوق ونلمها. ضغط ولف، نشيل الزايد، نضغط عليها. هسه هنا راح نسويها المفروشة. ناس تحبها دوائر وناس تحبها مفروشة. باي بنات، كل ما تفرين كل ما شوية تضغطين عليها. أكمل الباقي وأرجع لكم. هسه شوفوا بنات، قام يفور المي. هنذب كوب الشعرية، النص الكوب الشعرية، العفو، هاي النص الكوب الشعرية، وخليها تاخذ فورة وحدة وارد اذب الكوبة وياها. هسه بنات بسم الله هنذبها هنا، وهاي الثانية هم نعدلها لان شوي بالشيلة، شلون مال الأصابع تنطبع، نعدلها وندبها بالجدر، نفرشها. هسه بنات بسم الله شلون استوت. يعني خلينا السميد ما صار عندنا شي خطأ. هاي أول مرة أني أجربه وياكم، فأمنوا من عنده. إذا صارت العجينة لينة ضفتوا عليها السميد تطلع همينة ناجحة الكبة. وسهمكم العافية. هسه بقى بنات شلون نقطعها بقى، ما شاء الله شلون هشة. شوفوا الداخل مالتها ذايبة ذوبان ما شاء الله. لا تنسوني باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس بنات.